السلام عليكم. اليوم القصة ديالنا غتدينا لهولندا، بالضبط في مدينة جوري. كنتمنى نكون طقتها مزيان بشمال هولندا، وغنتعرفوا على الشابة ريان النجار. ريان 18 سنة، من عائلة سورية محافظة، هاجروا لهولندا ملي كانت الحرب في سوريا. ريان كانت شابة سورية تبحث عن حياة مختلفة، فجأة لقات راسها محاصرة بين جوج ثقافات، مجتمع جديد كيعطيها الحرية وعائلة كتشوف هاد الحرية خطر على شرفهم. ريان كيف ما قلت كتعيش وسط عائلة محافظة، كانت كتصارع وسط عائلتها لأنه هي باغا تعيش بحرية عكس الأب اللي كان كيفرض عليها تلتزم وتحافظ على الحجاب ديالها. ريان كانت كتبع نمط حياة غربي، رفضات الحجاب وحتى أنها طلعات لايف على منصة تيك توك بدون حجاب ودايرة ميكاب. هاد السلوك كان ضد المبادئ ديال الأب ديالها لأنه كان جد متشدد، وبين قوسين الأب ما كانش إنسان كيتعامل برفق وكيعتمد أسلوب الحوار، لا بالعكس كان عصبي وعنيف، وكان كيضرب وكيعنفهم كاملين، يعني هي وخوتها وحتى الأم. من بعد ما شاف الأب الفيديو ديال ريان بدون حجاب على منصة تيك توك، جهل وكالعادة مشى لعندها وضربها وكان غيقتلها. ريان هربت منه بأعجوبة وخرجت للشارع وهي حفيانة. الجيران بعد ما شافوا حالتها اتصلوا بالشرطة، وهي في التحقيق قالت بلي الأب ديالها باغي يقتلها، وهنا ريان كانت تحت حماية الشرطة. السلطات الهولندية كتمنح حماية ثقيلة أو ملجأ خاص لعدد من النساء اللي تيكونوا معرضين للعنف أو التهديد بالقتل، ولكن للأسف ريان وبدون سابق إنذار وللآن ما معروفش علاش خرجت من نظام الحماية، وحيت بقات بدون حماية وحيت رجعت تسكن مع عائلتها، وكون غير ما رجعاتش الأب ديالها غادي يتمادى ويطيح في الأفكار الشريرة ديالو. نهار 22 ماي 2024 ريان اختفت من المنزل ديال العائلة، وبعد 6 أيام نهار 28 ماي 2024 ريان تلقات جثة هامدة في مستنقع قرب مدينة ليليستاد شمال هولندا. بعد تحقيقات وتدخل الشرطة العلمية وبعد التعرف على جثة ريان، طبيب التشريح أكد لهم أن ريان تعرضت للخنق وتلاحت وهي حية في الماء. المجرم ربط ايدها ورجليها وسد لها فمها وحاول يخنقها، ومن بعد رماها في المستنقع وهي حية. أثناء التحقيقات الشرطة لقاو بعض الأدلة اللي كتورط الإخوة محمد 23 سنة ومهند 25 سنة وحتى الأب، وبعد ما اعتقلوهم اعترفوا أنهم ماشي هما اللي قتلوا وما كانوش أصلا عارفين باللي الأب باغي يقتلها، هما فقط استدرجوها لمكان الحادث، وباللي الأب هو اللي قتل. خالد النجار المجرم باقي لحد الآن هارب، ما تعتقلش، هو فقط رسل إيميلات للصحافة الهولندية كيعترف بالجريمة ديالو، وقال باللي ولادو بريئين، ولكن النيابة رفضت هاد الرواية معتبراها تصريح مريح لقاتل هارب. الإخوة مازال معتقلين، والنيابة تطالب بسجن الأب لمدة 25 سنة والإخوة ب20 سنة، ولكن الحكم النهائي غيكون مقرر حسب النيابة في 5 يناير سنة 2026. ريان الله يرحمها كانت فقط شابة كتبحث على الحرية، ولكن للأسف الأب معرفش يحضن البنت ديالو، معرفش يوصل ليها الأفكار ديالو بطريقة إيجابية، معرفش يتقرب منها، هو فقط كان كيشوف القضية مسألة شرف، ما كان كيبان ليه القتل هو الحل المناسب.